Ambassadeur, Mesdames, Messieurs, cher Président Sisi, j'ai le plaisir de vous accueillir aujourd'hui à Paris à nouveau, avec beaucoup de plaisir, dans un contexte sanitaire et son lot de contraintes que nous connaissons. Cette visite témoigne d'abord de la relation exceptionnelle et amicale qui prévaut entre nos deux pays. Le président Sisi m'avait reçu au Caire en janvier 2019. هذه الزيارة تشهد قبل كل شيء على العلاقة الاستثنائية والودية القائمة بين بلدينا. الرئيس السيسي استقبلني في القاهرة في يناير 2019 وكنا اتفقنا أن نلتقي في باريس وتكلمنا بالهاتف عدة مرات، إضافة إلى المؤتمرات الدولية التي شاركنا فيها نحن الاثنين، خاصة مؤتمر المتعلق بليبيا في برلين. إن المبادلات المنتظمة تبين نوعية العلاقات الاستراتيجية والشراكة الاستراتيجية بين البلدين، واجتماع العمل الطويل هذا الصباح سمح لنا بأن نتعمق بذلك أيضا، وسوف نستأنف هذه المبادلات مساء اليوم. هناك أزمة صحية اقتصادية لم يسبق وطبية لم يسبق لها مثيل في العالم، وهي تزعزع الاستقرار الإقليمي، ولكن يمكنني أن أقول أن شراكتنا الاستراتيجية مع أصدقائنا المصريين اليوم أهم من أي وقت مضى، أساسية لبلدينا، أساسية لاستقرار الشرق الأوسط والمتوسط. وبالتالي أود أن أكرر التعبير عن عزمي وتصميمي، وأعرف أن الرئيس السيسي يشاركني بذلك، لكي نعزز هذه الشراكة ونحل الأزمات وكل ما يغذيها ومن يحاول إشعال حرائق جديدة. أولا ليبيا، وتكلمنا للعمل من أجل حل سياسي مستدام، وهذا هدفنا منذ سنوات. نحن نلاحظ تطورات تذهب في الاتجاه الصحيح، وأود أن أحيي التزام الأمم المتحدة والحوار السياسي الذي حقق تقدما هاما في الشهور الماضية. ولكن هذه العملية مهددة مرة أخرى بسبب قوى إقليمية قررت أن تجعل من ليبيا مسرحا لتأثيرها أو هيمنتها، بدلا من أن تعمل من أجل استقرار الشعب الليبي. نحن من جانبنا حريصون على احترام وقف إطلاق النار وإطلاق منتدى للحوار السياسي والاستئناف الكامل للإنتاج النفطي. هذه المواضيع تقدمت، هي لا تزال هشة ولا تزال مهددة. إن المرتزقة والقوى الأجنبية التركية والروسية لا تزال موجودة ميدانيا، ويجب أن نجد حلا سياسيا لتعزيز المكاسب وتفادي الفوضى وتقسيم البلاد. ولذا فإن دور مصر أساسي، وتحدثنا عن هذا مطولا، وأملنا وأمنيتنا هي أن نتقدم بشكل منسق مع مجمل الشركاء الأوروبيين وحلفائنا في المنطقة، وطبعا في إطار العملية التي تقودها الأمم المتحدة لاستكمال الحوار السياسي ولنسمح بإيجاد توازنات جديدة وظهور أو لبلورة استقرار سياسي وتعزيز منتدى الحوار، ومن جهة أخرى استكمال العمل من أجل الاستقرار الاقتصادي عن طريق استئناف الإنتاج النفطي. لقد تكلمنا أيضا عن الوضع في شرق المتوسط، ونحن الاثنان نرفض التهاون في ما يتعلق بأمن وسيادة دول شرق المتوسط، ونحن في منطق من التعاون مع كل دول شرق المتوسط للحفاظ على سيادتها وسلامة أراضيها والتعاون الجيد على صعيد الجيوسياسي والطاقة. تكلمنا أيضا عن مواضيع عديدة أخرى مثل إيران، الساحل، وأيضا لبنان. وأود أن أعقب على لبنان ببضع كلمات. بعد مؤتمر دعم الشعب اللبناني الذي شاركتم بها سيادة الرئيس وفي وقت لا يزال هذا البلد الصديق يعاني فيه من عدم استكمال عملية سياسية منتظرة بفارغ الصبر. وفي هذا الموضوع عبرنا عن رغبتنا في أن يكون هناك لبنان أقوى ودولة لبنانية أقوى لدعم الشعب اللبناني، وألا تكون رهينة أي سياسة تحاول فرض الرعب والخوف. سوف نكمل محادثاتنا لاحقا اليوم، وسنتناول عملية السلام
في الشرق الأوسط ومواضيع التعاون الثنائية. وفي كل هذه المواضيع لاحظنا أن وجهات النظر مشتركة وأيضا اهتمامات مشتركة وقلق. معركة ضد الإرهاب الذي ضربنا في السنوات الأخيرة هو في قلب العلاقة الثنائية، ويتعين علينا أن نعمل لتعزيز دعمنا ضد هذه الآفة التي لا تعرف الحدود. ومن هذا المنطلق إن تعاوننا التقني والعسكري مثالي، وسوف نستمر في التعمق به. ولقد تناولنا أيضا طبعا شراكتنا في مجال الدفاع، وهنا أيضا نحن حريصون جدا على تعميق هذه العلاقة ونعمل على ذلك معا. وأخيرا زيارة الدولة هذه أيضا نتناول فيها الجوانب الاقتصادية. الشركات الفرنسية موجودة بقوة في مصر وتساهم في البنى التحتية والخدمات في هذا البلد الذي تعرفه جيدا. وفي هذا المجال أيضا إن دورنا لسيادة الرئيس السيسي وأنا هو أن نسهر على تعزيز نوعية هذه العلاقة لمصلحة البلدين، وهناك عدة اتفاقات سيتم التوقيع عليها اليوم وغدا. وفي سياق جائحة الكورونا فيروس تناولنا أيضا كيفية زيادة دعم الفرنسي لمصر في مجال الحماية الاجتماعية والصحة بفضل عمل الوكالة الفرنسية للتنمية، وأيضا كيف يمكن أن نعزز تعاوننا الكثيف في مجال التعليم والثقافة. ولقد تكلمت أيضا كما نفعل بين أصدقاء وبكل ثقة وصراحة، تكلمنا عن موضوع حقوق الإنسان، وقلت وأنا كنت قلت ذلك علنا في حديثنا أمام الصحفيين في يناير 2019 في القاهرة. أعرف كم أن مصر تواجه التهديد الإرهابي كما نحن، وأعرف أيضا كم أن مصر تواجه الصعوبات الاقتصادية والاجتماعية بسبب الزيادة السكانية الكبيرة، ولكن مجتمعا مدنيا شاملا وقويا ونشطا يبقى أكبر سد في وجه التطرف. وبالتالي نحن طبعا نعرف الدور الأساسي الذي يلعبه سيادة الرئيس من أجل الاستقرار الاقتصادي والاجتماعي، ولكني أبقى دائما مدافعا عن مجتمع ديمقراطي ومنفتح ونشط، لأن هذا سد منيع في في وجه التطرف. وتكلمنا عن عدة حالات فردية ومنظمات غير حكومية. قبل أن أترك الكلمة لصديقي الرئيس السيسي أود أن أختتم بتوجيه شكري. فرنسا كانت ضحية حملة كراهية ومقاطعة غذاها الجهل والتطرف. أود أن أشكر رئيس بلد عربي ومسلم كبير مصر على الشرف الذي منحنا إياه بهذه الزيارة. شراكتنا تساهم في استقرار المتوسط وشرق المتوسط، وهذه الشراكة تسمح لنا بالعمل معا متحدين لمواجهة التحديات البيئية والاقتصادية والاجتماعية لبناء متوسط يكون فضاء للتبادل والثقافة والتعاون. وفي فضاء الحضاري هذا فضاؤنا لا مكان للإدانة بالقتل وبخطاب الكراهية.